السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. BSPVC معكم. اليوم رانا donc البلاصة دي واسمها شيخ؟ البسباس الطارف. البسباس الطارف، voilà، ولاية الطارف. donc درنا montage deux cabines de douche accordéon 100% PVC italien. donc تبعونا نوري لكم les cabines هادو. Voilà، هادي la première cabine. Donc هادي elle est droite directe، donc من الحيط للحيط. هو واش دار؟ خدا une photo la partie اللي يدير فيها الباب، بعثها لنا في الفايبر ودرنا له devis وجينا مونطينا له. Donc هادي elle est directe من الحيط للحيط. Voilà، هاي ليك نفتحوها باش تشوفوا l'espace à peu près gagné هنايا. شوفوا donc هنايا هاد l'espace كاع بقى libre، donc ما كاش عفشه تزيني ولا. Donc toujours la partie تاع l'accès toujours elle est libre، و la porte حكمه juste la partie وين كاين لافابو. هاوليك voilà. Donc pour les mesures كيما قلت لكم تاخذوا من التحت شحال فيها ومن الفوق شحال فيها. La hauteur فيها 1.85، donc elle existe en L ولا هكذا direct. وفي la couleur كاينه transparente ولا blanche. نعاودو نغلقوها باش تزيدو تشوفوها. Voilà، juste des détails برك نهضر عليهم. Toujours la partie اللي تمونطا فيها la porte تاع la douche هذه، donc الارض لازم يكون niveau، donc ما يكونش incliné، ما تكونش فيه la pente. Donc la partie اللي تمونطا فيها هاد la glissière لازم تكون niveau، ما تكونش inclinée. Donc l'inclinaison ولا la pente تكون لداخل، donc لداخل على جال الماء. Mais la partie وين تمونطا هادي toujours تكون niveau. الا ما كانتش niveau، l'exemple le sol ما كانش niveau، donc كان كاع فيه la pente، واش ديرو؟ Il suffit تكريو درجه برك، تروح من الطرف للطرف تكون niveau وتتحط عليها la porte باش تجي niveau، تجي la porte niveau ما تجيش معوجة. Voilà exactement. Voilà، نعاودو نغلقوها. Voilà، donc هادي c'est 100% PVC italien، donc c'est un produit de qualité. Même انسان لا اللي نقدر نقولوا طاح عليها ولا، donc ما يصرا والو، parce que علاه تقدر تتعوج complètement وتعاود تولي بلاصتها. Donc مانيش حاب نطبعها بزاف parce que مازال ما نشفش ال silicone، mais il suffit ينشف ال silicone، donc même تتكا عليها تتعوج complètement تعاود تولي بلاصتها. Donc ما فيهاش risque تاع تكسر، elle est plus sécurisée. La durée de vie تاعها elle est très importante parce que c'est un produit de qualité. Donc كيما نقول لكم دوكا هنايا كيما les barres هادو ال profilé كاع، donc هذا في la masse تاعو il est blanc، donc même si تقشرو ما تقدرش تقشرو déjà، même si تجوزلو بال cutter ولا تعاود دوزلو papier verre يولي جديد كيما كان. هذه l'entretien تاعها بالماء والايزيس، هذا ما كان. Donc تجوز لها كاع بالماء والايزيس، تعاود تغسلها تبقى جديدة باذن الله. Donc la durée de vie elle est très importante. Donc نشوفوا راي السيد واش يقول. الشيخ تفضل. Donc هذا كيما قلت لكم جينا عندهم بالطارف، لا للطارف مونطينا له. Voilà، الله يسلمك. واش رايك شيخ؟ انت واش شفت كاع هنايا؟ شفتو في les photos في les vidéos، est-ce que واش شفت هذاك واش رياليزينا لهنا؟ انا ما كنت نستناكمش تجيو، حطيتكم تبعثوني نهار بعد. الله يبارك. ما طولناش عليك الحمد لله. Le service dans les délais، rendez-vous في وقته. الحمد لله الحمد لله، جيتونا في وقتنا، الخدمة ما شاء الله. الله يسلمك. الحمد لله، je suis très satisfait, que ce soit qualité prix le produit، والله نعمه. الحمد لله ما شاء الله الحمد لله الحمد لله. ربي كتر même انت الحمد لله استقبلتنا bien وما شاء الله. الله يبارك، خيار الناس. الله يسلمك، بارك الله فيك. داركم ومشى منا وروح روحوا مرحبا. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله، يعطيك الصحة. سما خدمة كما هكا، ماشي دركا الانسان يطيح في الكزاز sécurité ولا لا، c'est-à-dire كما كان يحكي لكم c'est plus sécurisant، ما فيهش risque. Voilà exactement. و très très pratique، très très c'est-à-dire حاجة très pratique، حاجة وتربح l'espace très pratique و question qualité prix، حاجة الله يبارك ان شاء الله. و l'espace ثاني، l'espace parce que الانسان toujours voilà italienne كما هكايا فيها 2 mètres carrés ولا 2 mètres quelques، ما شاء الله ما كان والو هو هنا من هنا. يا ربي حاكمه واحد 40 سنتيمتر من هنا. Voilà، انا نعتلم شوف. Maintenant, un Lévis de 80. Un Lévis de 80. Voilà. Un Lévis de 80, هو محطوط. Avec le radiateur. Avec ال radiateur تاع la douche. ما حاجة الله يبارك ما شاء الله. الحمد لله. اخويا نشوفوا دوك نطلعوا الفوق نزيدوا نشوفوا الفوق.